السلام عليكم. خلصنا الاستراكشر، طبقنا عليه، كله تمام. طيب نخش بقى في اول مناطق البي او اي اللي هي بنقول عليها اختصار لبوينت اوف انترستد. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا دلوقتي زي ما قلت لك ان انا بستنى السعر. لو انا عندي في اتجاه صاعد ده بريك اوف ستراكشر، شرحناه الحلقه اللي فاتت صح؟ طب لما يكون ده بريك اوف ستراكشر خلينا نوضحه كده شويه. لما يكون ده بريك اوف ستراكشر انا متوقع ايه؟ متوقع ان السعر يصحح شويه عشان يبدا يكسرهولي، وبعد كده يعمل لي بريك اوف ستراكشر جديد يصحح شويه ويبدا يكسرهولي. مناطق البي او اي دي بقى هي دي المناطق اللي انا بستنى السعر هنا عشان ابدا اعمل ايه؟ ابدا ابيع. فهمت الحته دي؟ وستوب فوقيها. طيب يبقى انا واستهدف ايه؟ استهدف المنطقه دي لان هي دي بكسرها خلاص السعر بقى ممكن يطلع يكمل. المهم ان هو لازم يكسر لي المنطقه دي بالنسبه لي مع الاتجاه الهابط او الصاعد. احنا جايبين اتجاه هابط لان احنا دايما بنجيب اتجاه صاعد، فعايزين ننوع شويه عشان احنا بتاخد على الشرط. ماشي. طيب يبقى انا برضو هنا ايه؟ بعد ما عمل لي كسر قلنا بنحط هنا كده بريك اوف ستراكشر، وباجي بدور على مناطق هنا بيعيه ان انا اخد صفقه. ستوب بيبقى في المناطق دي وستوب فوقيها، والهدف بتاعي ايه؟ البريك اوف ستراكشر. دي استراتيجيه السمارت ماني. تمام كده. بس مجرد عرفت تحدد الهيكل صح، تحدد مناطق الاهتمام صح، تشوف انتري صح، تبتعد عن السيوله خلاص السوق بقى في جيبك ان شاء الله بنسبه كبيره يعني. ماشي. وده اللي باذن الله انا هقدر اوصله لك في الكورس ده. طيب مناطق الاهتمام هم 6 7 حاجات. هنبدا هشرح لكم، ما حبيتش ان انا اشرحهم كلهم مره واحده، هخليلكوا كل واحدة لوحدها عشان لما تيجي تحب تطبق او ترجع لفيديو يبقى خلاص موجود بالعنوان بتاعه، وليكن فير فاليو جاب، وليكن اوردر بلوك، بريكر بلوك، وهكذا. طيب النهارده ان شاء الله هنشرح الفير فاليو جاب. ده اسهلهم، هم اصلا كلهم سهلين يعني، بس نعرف نطلعهم من على الشرط. الفير فاليو جاب باختصار وهي ايه بقى يا سيدي؟ خلينا نمسح دول كده عشان ما نتوهش. وهي لما تلاقي 3 شموع ورا بعض. الشمعة الأولى احنا زي ما عارفين ان احنا الشمعة ليها جسم وليها ديل. كل شمعة ليها جسم وليها ديل. ساعات بيبقى ليها ديل واحد، ساعات بيبقى ليها ديلين، ساعات ممكن ما تلاقيهاش. لا لا اكيد هتلاقيها ديل على الاقل بنسبة 95%. المهم ان انا عندي الشمعة الاولى الديل بتاعها، شايف؟ ساعات بتلاقي الديل كده وساعات بتلاقي الديل كده وهكذا. طب انا بحدد الفير فاليو جاب ازاي؟ لازم تكون الشمعة الاولى اللي هي دي والشمعة التالتة وبعدها شمعة، يعني الشمعة الأولى زي كده، الشمعة التانية طويلة فيها ناس باعت كتير قوي أو البنوك باعت كتير قوي، السعر مفضلش يعمل كده، نزل مرة واحدة. بعد كده الشمعة التالتة جت طلعت شوية وكملت لتحت. أنا عندي المنطقة دي كلها كده لسه ما اتلمستش. خلينا أوضحها لك. شايف؟ لو جبنا ان ده فير فاليو جاب بتاعي، المنطقه دي كلها ما اتلمستش ولا بديل الشمعه اللي قبليها ولا بديل الشمعه اللي بعدها. طب يا عم لو الديل ده كده طلع لحد هنا، يبقى انا عندي الفير فاليو جاب من اول الديل ده لحد المنطقه دي، هو ده الفير فاليو جاب بتاعي. المهم ان هي المنطقه اللي لسه ما اتلمستش. فهمت الحته دي؟ هنشتغل عليها كتير لان هو اصلا بنحدد الاوردر بلوك بناء عليه. هي اصلا سهله مش محتاجه اي حاجه. طيب اعتقد انه 90% من اللي بيشوفني يعني عارفينها، ولكن انا بس حبيت اكدها لو حد اشوف لسه مش عارف يعني ايه فير فاليو جاب ولا حاجه. طيب نقدر نستخدمها زي ايه؟ زي ما قلت لك انا دلوقتي عندي قاع في الاتجاه الهابط والسعر يصحح، فانا عندي فير فاليو جاب ممكن اقدر ابيع من عنده ستوب فوق المنطقه، هدفي عند البريك اوف ستراكشر وهكذا. طلع صحح نزل، طلع صحح هنا في فير فاليو جاب بيعي اقدر ابيع من عنده. طيب هل في كل فير فاليو جاب هل اقدر اشتري او ابيع من عنده؟ لا، على حسب مكانه في الهيكل. المهم هنعرف الكلام ده كله بعدين وازاي، لان في تلاقي مثلا موجة 3 4 5 فير فاليو جاب ورا بعض. طب انهي واحدة اللي هتشتغل؟ هنعرفها ان شاء الله بعدين. طيب مش محتاج، هو ده فير فاليو جاب باختصار. طيب لقيت الديل ده عامل لي كده زي ما انا قلت لك، هنبدأ نطلع دي كده فوق شوية. لقيت الديل ده عامل لي كده، هبدأ ايه؟ انزل دي فوق شوية لحد ما انا اوزنها ان هو الفير فاليو جاب ما يكونش ولا هنا ما يكونش يعني انا دلوقتي دي الشمعة كلها ولكن متخففة من هنا ومن هنا، يعني انا كده ده مش فير فاليو جاب. الفير فاليو جاب هي المنطقة اللي لسه ما اتلمستش، سواء من الشمعة اللي قبلها او من الشمعة اللي بعدها. طب الفير فاليو جاب ده هل ليه مساحة معينة؟ لا، الفير فاليو جاب ده ممكن يكون لحد كده، نقدر
نعتمده ان هو فير فاليو جاب، وهنعرف انواعه ان شاء الله ونعرف ازاي نشتغل عليه. طيب عرفنا ايه هو الفير فاليو جاب، تعالى بقى اجيبه لك من على الشرط ونبدا نشوف السعر بيتعامل معاه ازاي. اهو ادي اول مثال. دلوقتي انا ايه اللي حصل لي دلوقتي؟ عندي السعر جه، خليني ارسم لك. انا عندي دلوقتي ادي اول شمعة، تاني شمعة اللي فيها القوة، تالت شمعة. خليني اقرب لك برضه عشان تشوف. طيب فين الفير فاليو جاب بتاعي؟ هجيب من اول الديل واشد كده واقوم طالع فوق لحد الديل الاخير. كل ده عندي فير فاليو جاب. هستخدمه ازاي؟ هقوله لك. المهم دلوقتي تعرف تطلعه من على الشرط، ولو تلاحظ بنسبة 70% 60% السعر بيحترمه، ينزل يملى الفراغ بتاعه وبعد كده يصعد. ركز هنا معايا، انا عندي هنا ايه؟ في 2 فير فاليو جاب او 3. بص طيب انا هبدأ من تحت اهو. فين اول فير فاليو جاب؟ والله ادي الديل اهو، اول ديل في المنطقة دي كده اهو، وتاني واحد لحد هنا، ده فير فاليو جاب. طيب فين تاني واحد؟ خلاص عرفنا ده من اول هنا كل ده ما اتلمستش لحد فين، ده تاني فير فاليو جاب. طب التالت فين بقى؟ هل هنا؟ هل من اول هنا نشد كده لحد هنا؟ اقول لك لا، التالت من اول الشمعة دي زي ما احنا قلنا لحد نهاية الشمعة اللي فاتت. يعني خلينا لو قطعنا الحتة دي عشان ما تلخبطناش. بص الفير فاليو جاب بتاعي فين؟ من اول الشمعة دي لحد الشمعة دي، هو ده فير فاليو جاب. هو اي نعم الشمعة كبيرة وضخمة، ولكن انا لازم الشمعة اللي بعدها واللي قبلها ما تكونش لامسين بعض. طب يا عم لو الديل ده عامل لي كده وليكن، لا خلاص ما عنديش فير فاليو جاب، لان هما الاتنين خلاص ممكن نقول ان هما سلموا على بعض خلاص في المنطقة دي كده. فهمت الحتة دي؟ طيب كده عرفنا نطلع ايه هو الفير فاليو جاب. طب تيجي بس ايه اديك كام مثال عليه كده بسيط. هو كده خلاص خلصناه، وهنعرف نستخدمه ازاي بعد ما اشرح لك كل مناطق الاهتمام. هنبدأ ان شاء الله اشرح لك ازاي نبدأ نستخدمه في الهيكل. طيب تعالوا بس السعر بيتفاعل معاه ازاي. نمسح كده واوريك السعر بيتفاعل معاه ازاي مع الاتجاه. احنا ما بندودش عكس الاتجاه في المستوى الاول، او السمارت ماني عامه ما تلاقيش حد بيدور عكس الاتجاه، ولكن احنا في المستوى الاول هنشتغل بس مع الاتجاه. ماشي؟ طيب لو انا عندي دلوقتي مثلا ايه، خلينا نفتح فيلم واضح 4 ساعات، وجي هنا مثلا عايز اجيب لك مثال واضح مثلا اهو يا سيدي. لا هنا برضو مش مثال واضح، نمشي شويه اهو. انا دلوقتي وليكن عندي اتجاه صاعد. ماشي؟ طبعا مش هنفضل نرسم بقى بريكو في ستراكشر كده، احنا خلاص عرفنا ايه هو. طيب بعد ما السعر طلع انا مستني التصحيح عشان اشتري، صح ولا مش صح؟ طيب في التصحيح ده كان عندي هنا فير فاليو جاب من اول الشمعة دي لحد الشمعة دي، هو ده الفير فاليو جاب بتاعي. فهمت الحتة دي؟ طيب الفير فاليو جاب يا سيدي السعر راح نازل مخففه، او ناس اشترت من هنا وبدأ السعر يصعد. المهم ان هي منطقة بوعي، ولكن في السمارت ماني احنا ما بنعتمدش عليه قوي. يعني مقدما هنبدأ نعتمد عليه، ولكن في السمارت ماني هو بس بنعتمد عليه في حالات الاوردر بلوك وفقط لا غير. انما كان خش منه صفقة لا. ليه بقى؟ لان يعني بنسبة كبيرة الفير فاليو جاب بيبقى ستوبه كبير. يعني مثلا وانا هخش اشتري من هنا، هدف ستوب هنا، هدفي مثلا القمة، فهتلاقي مثلا 2 RR 3 RR، واحنا بنشتغل على سمارت ماني لان السمارت ماني استوباته عاملة كده. ما تستغربش، هي فعلا استوباته عاملة كده، وهنعرف في الانتري والكلام ده كله. بس واحدة واحدة خليك معايا. المهم خلصنا اول حلقة في الفيديو جاب سهلة وبسيطة، ما كملناش ممكن ال5 دقايق. انا حبيت ان انا انزل لك كل حلقة لوحدها عشان نعرف مناطق الاهتمام كلها، ونبدأ نشوف بقى نقدر نستخدمها ازاي في الشرط. الحلقة الجاية ان شاء الله اوردر بلوك. اشوفكم في الحلقة الجاية بإذن الله. السلام عليكم.